الطريق هادي محلولة كاع، والطريق هذيك الفوقه مغلوقه كاع تحيه. كان يوفر كيفاش ولا تبان غير الضواوي. شابة. حبيت نشري نغاب شابة، كان محلولين هنا هما ترجعوهم كاع يديك اونلاين. غلقوها. كاش فراميج. الحال راهو ممطر عندنا. Circulation. وين راهو؟ توحشتو هكذا، خلي يبان غير شوية. Toujours ensemble نروحو نقضو، نروحو نديرو واش ديري ensemble ensemble. نروح نقضي، من بعد نروح يديني ناكل وندخل ويجوز النهار. Hello Aunt Amina, how are you? J'adore tes recettes. اليوم راح ندير deux recettes نحطهم في تيك توك ومن بعد في اليوتيوب. راح ندير deux recettes، راح ندير واحد la soupe ومن بعد هاد la soupe تشوفوا واش نخرج منها تانيك. والله تضربوا soupe مع salé en même temps تنخلي. والله العظيم عندي عفسه شابه. انا نخمم ونخمم نخمم نخمم ونقعد ن inventer. راح ندير soupe شابه، نضرب في هادي في هادي في هادي، نخرج هادي. لولو شاطرة كيما ماما. ميرسي. سلام فازو، سلام عمري. راني ندور في تيك توك ولا راني في تيك توك. Tout ce que tu cuisines donne très envie. Merci. Tu inventes parce que tu شاطرة un grand chef. ربي يحفظك. والله العظيم غير راح ن inventer عفسة غير من راسي، تضربوا soupe ب salé. والله العظيم اسمع، ما نقعدوش هذيك تاع قلي و les ingrédients وهادي وهادي. هذيك la soupe من كثرة ما بنينه وقالوا لي عليها بزاف، درت لها عفسه. درت لها، حنا ما ديريناش live، والله غير ندير live كم داك، ندير les lives فيسبوك شوية. حبيت برك كي ندور في تيك توك حبيت نقلل عفسات بزاف. يقول لك شغل عايشين بالفيسبوك وكاع، حبينا نوري لهم بلي ماناش عايشين بالفيسبوك. Je cherche toujours des recettes car elles sont top. Merci. ايه خديتو ما كان نقدر مليح، ما قدرتش. هذه عجوزه قالت لي non c'est normal normal ma chérie. عجوزه عجوزه تفو سب تفو، معليش هادي l'éducation حنونتي. هما كي تقولي لهم التربية وكاع تقول لك متكبره، يحبوا الهمج، يحبوا لي يبزق، يحبوا لي يبزق لهم في ال live، اللي يقول لهم كلام ماشي مليح. Alors malheureusement هاد الفئة من الناس سيطرت على الدنيا. هي دوكا كي دات هكذا، وهاد الشيء عندها شيء عادي، وهاد الشيء راهو يضر، شوف يضر الامهات ويضر ولادهم. تولي بلا ما ت réagir ديري هادوك العفايس. Alors انتي الام راكي تربي جيل، تقولي لها c'est mal élevé بو عليا، والله ما تعرف كاع واش، والله ما تقيسها كاع واش كي تقولي لها. Elle s'en fout. Qui a dit la Jouza, ce personne se trompe. Toujours aussi belle, الله يسلمك. شاطرة الله يبارك. ام اكرم ميرسي. والله راح ندير لكم une recette شابه تاع la soupe ندير معها salé شباب اليوم. ندير لهم هكذا salade تانيك شابه، parce que راح نخرج. انا راح واحد ال magasin هنا spécial Temu. هاد ال magasin نشري sans pitié عنده Temu، جي spécialement على جالوس. هذا الخير هو اللي نروح les soldes تاعو. راهم دايرين ال sale. هذا الحانوت نشري بزاف عنده، صافي جيت spécial عليهم. ما je suis pas trop انا les soldes ما نديرهمش. الغاشي الغاشي، ومن بعد نرفد les steaks ونروح ندير la soupe وندير معاهم هذيك واسمو les steaks وشوية les frites ولا عفسه هكذا، وبصح ندير la soupe مع ال salé هذيك، وندير السلطة تاع الفلفل. خلي ماما tranquille، she's talking. بصح واش هو يقول؟ روح تقعد ليك، روح. oui بس. شاف toys، خلاص toys shop. هادي غيبة، والله لا تغيبك زينة. نروح direct، تعرفوا دوك يحطني نطراسي direct لجهة الدراري، ما نروحش كاع من الجهة تاعنا هادي. الله يسمع. Bien sûr je parle que de la bouffe. انت كي تهضري على الرهج، حنا premièrement ما نهضروش هكذا. كي تهضري على الماكله، c'est les délices de فازو، automatiquement لازم تهضري على الماكله. ما عنديش انا حكايات نجي نحكيهم لك. Décidé من الصيف دوك ما عنديش حكايات نحكيهم لك، surtout هنا في الفيسبوك. Alors je parle que de la bouffe، صح la bouffe. بصح واش كي تقولي انت ديال الرهج وكاع، حنا هذا المصطلح ما نستعملوهش. Alors راني نقول لك بالك تاخدي une idée. راح ندير soupe، راح ندير معاها salé، راح ندير معاها salade تاع الفلفل، بزاف تتكل عندي في الدار. و peut-être مع les steaks ندير البرغل، بالك مع les steaks ندير البرغل ولا les frites، دوك نشوف واش يحبوا. Les frites راح يطيبوا بزاف، جاب ربي ندير معاهم البرغل. Alors je vais faire البرغل مع les steaks وندير une soupe و les salés. وال salé هذاك اللي راح نديرو، هذوك في زوج راح نصورهم. راني ندور بزاف تيك توك واني مجوزه وقتي كاع في التصوير. مانيش ندير بزاف les lives تاع الماكله، هما راني نقصر معاهم بزاف، نقصر نحكي libre في القصره، نطلع معايا guest. Alors الشيء اللي كنت نحبو يعني تلقيتو، نقصر نضحك نلعب. البارح 2 تاع الصباح مازال لي live نقصر. البارح كان live شباب في الليل، كانوا des gens، كانوا بنات، نساء، نقصروا نضحكوا طوايش يتعارفوا بعدا يتعارفوا الصوت يشكوا يتعارفوا. شنو قعد معكم دقيقة ونهبط. الماكلة ولا الراج يا نعمة ربي، نعمة ربي هذه الله غالب، هذه حنوتي، هذه المستوى. يعني كل واحد يعبر كما يقدر، كل واحد كيفاش تربى. اختي على بالي كاين نساء بزاف ينخلعوا. دوك انا لو كان نبدا نهضر هكذا تولوا تقولوا زواخه وكاع. يسمى كاين ناس نسبه الهماجيين تغلبت على المجتمع تاعنا، نقطة الى السطر. احنا شحال عندنا وحنا ندورو في الفيسبوك كان عادي، بصح كي تشوفي نسبه تاع الجيل تاع دوك ولا même الجيل اللي كان مخبي ما عندوش الواسمو، نسبه الهمجية سيطرت، الالفاظ الوسخة، الكلام المعفن، ولا يعمل جو في ال live. احنا malgré كنا نقصروا كاع، ما نقلوش ادبنا، ما نسبوش، ما نهضروش كلام فاحش، ما نديروش حبايس بزاف، كان يعتبر تكبر. دوكا لازم تطلقي روحك باش حنا سينا نديرو ال maximum باش نكونوا à l'aise مع الناس ونبينوا بلي نقصروا من الشعب الى الشعب. بصح كاين عفايس. Le vert et le rose تاع le vert et le rose c'est le top، le rose et le marron c'est le top. هادي عفسه لو كان تشوفي شنو لابسه من تحت يعني انت تفهمي. المفيد واحد سيا يندمج معاكم في les lives كاع، بصح ما قدرناش نلحقوا للدرجة اللي كو حابينها. ضحكنا، لعبنا، بنا en famille، ضحكنا هكذا واسينا وكاع، بصح الشيء اللي راكم تحوسوا عليه انتو بعيد بزاف، ما نقدرولوش. يعني انت تديري هكذا وديري هكذا وما ديريش هكذا، طيبي وعطينا الوصفة، ما تاكليش ما ديريش. انا je préfère انا داك الشيء كاع اللي كنت نديرو باش نوصل كي نطيب، لازم ندوق الماكلة تاعي باش توصلكم الفكرة تاع les recettes واليوتيوب. اليوتيوب تاعي دوك تروحي مازال الناس يدخلوا يدخلوا يدخلوا، بصح كي ندير جديد التفاعل ما كاش بزاف، parce que تفاعل parce que كنت انا التفاعل تاعي يجيني من الفيسبوك ويجيني من الانستغرام، يسمى نقعد les lives les lives les lives نيبانغلي tout ça، عندي تفاعل رهيب. راهو الحمد لله اليوتيوب اللي يحوس على les recettes يدخل يلقى، ça va. بصح التفاعل كيما بكري وكاع était impossible parce que كنت sans pitié، كنت غير ن exister، نقعد ندير في les lives ون épingler، نقعد ن épingler في الوسمو، في le lien تاع la recette et tout ça. صافي نجيب الغاشي، 5 live في النهار، الواحد يجيب الغاشي لليوتيوب. Mais malheureusement دوكا ما ولا تيك توك سابق. تيك توك تحطي recette كاع يشوفوها، تعجبهم la recette، يحبوها. من تكذبي نسبة المشاهدة كيفاش تطلع، يا كيفاش يصدموا عندك الانستغرام يا اختي، ولا tendance. Malgré الفيسبوك يخلص ويدير حاجات ملاح، mais الواحد باش يكسب كما يقولوا كرامته، niveau تقعد في العلالي. هذه هي، ضحكنا ولعبنا، لحقت لدرجة الواحد ولا ما يقدرش زعما ياكل يشرب، يدوروا هنا غير اللي اسمهم هادو يجوا يموتوا على ناس. Alors هذه هي. انت الاخيرة نجا حكيم حبيبي. احنا كيما نقولوا كيما الفيسبوك، نقدر نقول لك باللي احنا شطحنا ورمينا المحارم. عفسه واحدة اخرى تاع الدنيا. شوف، انا في الدنيا نقدر نقول لك الدنيا شابه، يعني تاع الحياة حلوه، الواحد يعيشها. عمري ما نحب نستعمل هذه تاع عشنا، تاع شطحنا ورمينا، رمينا المحارم ودرنا في الدنيا. في الدنيا مازالني نحب نعيش، مازالني نحب نلبس، مازالني نحب ن voyager، نموت عليها. هذا المصطلح ما تسمعوش كاع من عندي تاع شطحنا ورمينا المحارم. بصح ce qui هذه تاع les vues تاع بعد الفيسبوك في وقت العز كيما يقولوا شطحنا ورمينا المحارم. شطحنا نهار كان ما الوقت ماشي les vues يطلعوا les vues. لا لا، دوك لو كان نخلص دراهم les vues تاعي يطلعوا ل20,000. دوك دوك نعيط نقول لهم طلعوا لي ال live، دوك دوك يطلع ل10، يطلع ل20، وانا ما نتقبلش، فهمتوا؟ Alors في وقته هدايا الواحد بعبع. شوفوا، هذه هي. المهم كي المشاهدات ما تروحش، الحياة الزوجية والحياة العائلية. والله راهم يشرو الناس. انا هذا المعلم ديالي والحياه. انا شوفوا شوفوا، انا لحقت 20، لحقت 40، 39، لحقت 39، كان مازال ولادي كبروا. قلت اواه ولادي كبروا، ما نقدرش نقعد هكذا. لي بروح ست ولد ستيمو باش يقعد يونسني. شوفوا les soldes كيش عاملين. هاد ال magasin ماشي بزاف الغاشي، طون زوج، بصح هكذا هذا هو الحد الاقصى تاع الغاشي اللي نقدر له في les soldes، ما نقدرش كثر، impossible، impossible. وكما قلت لكم في تيك توك، خسارة لو كان غير حليت في تيك توك، impossible يحطوا. You're gonna use this for holiday. شوفوا الحاجات nouvelle collection كاع ما يحطوهاش، يحطوا غير الحاجات. انا alors من جهة نسا ما ندورش كاع. وطاني حابة une robe شابه لل réveillon، يعني حابة une robe شابه. شحال شابه هديه، oh là là، verte. لو كان يكون عندك كاش عرس، شحال تخرج شابه في كاش عرس. Trop belle. En plus, il faut l'avoir portée يا صاحبي. ها شابة الله، elle est belle، بصح خسارة ما كاش la taille. انا نروح direct لجهة الدراري. Bon، هنايا تانيك اللي عايشين هنا راهم يجيبو sans pitié تاع فيكتوريا. شوفوا les chaussures، هام ليك سبيبطات تاع الدراري. هذا حانوت يهبل. Alors غادي كانت دير 25، 25 رجعوا غير 10. ارواح تيمون، ولاو ناكس حاجة مليحة تهبل، ولاو يبيعوا بزاف الميك اب هادوما. Alors كان تحوسوا على فيكتوريا عندهم تلقاو les chaussures تانيك عندهم. وغدوه ان شاء الله راح يديني ال big store، راح يديني ال centre commercial الكبير كاع. Alors je pense راح نقدر نلقاو واش حبيت. شوفوا هادوما شحال شابين في الصيف. والله شوفوا شحال كانوا يديروا 22، شو شحال ولاو؟ 9. شوفوا هاد les sandales، شو شحال شابين، la vérité شحال شبان في الصيف. كانوا يديروا 38، 40 اورو، رجعوهم 15. شوفوا en blanc، j'adore تيمو. بصح الحاجة toujours اللي نحب عندهم ما ينقصوا لهمش، impossible impossible نلقى bon خاطيني الصيف، impossible نلقى الحاجة اللي نحب. صافي نروح تيمو، نروح direction دراري. دراري لا كاين زهر، شوفوا الكتارة la nouvelle collection. تروحوا جهة الدراري، ارواح جهة الدراري تلقاو pas trop كيما هادي شابة. moi نحب نجي الصباح نلقى les vestes، دوك à peu près ما تلقاي والو، تلقايهم داو كلش déjà يحل على 5 تاع الصباح. ما نجي جهة les jeans نلقى les jeans، دوك والو. ها les vestes nouvelle collection. اسمع، حكينا البارح هاد ال sujet في تيك توك و c'est la vérité. شوف واخا كيفاش دير، بكري كانوا يديروا les vestes ينقصوا لهم، هذا هو المخير، parce que هنا داي صار هذا هو المخير في الحوايج بعدا les jeans. بصح شوفوا ما ينقصوش والو، ما نقصولو، كاين غير هاد le pull. ها غدوه لازم نروح ال Big Store، والو والو، كلش nouvelle collection. واش معناتها كلمة solde؟ جبدوا عفايس تاع العام اللي فات وتمسخروا. ارواح تيمو نروحو. alors انا باش نخرج الصباح ونوض وندير la chaîne و Boxing Day بعد البارح، ومن بعد يروحوا يديروا لك تريكوات تاع Papa Noël ينقصوا لهم، ومن بعد ينقصوا عفايس ما عندهم حتى معنى. وال nouvelle collection هيكا كاع full price، والو والو، ها كلش Papa Noël. alors واش ندير انا؟ ما كاين والو. اروح تيمو، راني نلقى بلي I'm gonna waste my time، يعني تنضيع وقتي في باطل. نعاود ندير demi-tour ونروح معاه ناكل حاجة شابه ونروح نشري les steaks تاعي، وبالك نلقاو، ارواح تيمو، اي هم ورايا، بالك نلقى حاجة شابه تاع الدار كيف كيف. oh là là، هادي ça c'est beau، هادي نديها، ça c'est beau، واو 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 واو، عندي الزهر عندي الزهر عندي الزهر عندي الزهر، نديهم les deux، والله غير نديهم les deux. واو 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 واو، واو عندي الزهر. كانت دير 26، 26، رجعوها 12. صافي كي نحب ندير les soupes نحط وحده فيها هاك. هادوما صافي je vais les prendre les deux les deux. خسارة هادي شابه، هادي اللي يسربوا فيها تاع الواسمو شوي با ولا غير c'est beau. حنا كون نديرو، حنا نغطو عينينا نديرو، حنا ما نامنوش. او والله غير تشوفوا مسكين واش ورالي، شو مسكين ولا بصح هادي لا لا، هادي ما تجيش، هادي تاع لازم هالوين، حنا خاطينا الوالوين. خسارة هادي شفتوا والله غير شابه تاع باش les sauces. شوفوا شحال شابه، mais انا دوك خطفت هادوما les deux. ما لا حنوني، لا لا، كيفاش راح نرفدهم بالصح؟ يا دوك نرفدهم. نستناو، لازم نكوبي le live، نكوبي le live باش نديهم، بزاف شابين. je vais les prendre هكذا. اني معاكم في الفيسبوك، اني ربحت عفسه. j'adore، I'm so happy، I'm so happy، نموت. هادو في تيك توك نوريهم لهم اليوم يهبلوا que c'est beau. ودوك يواسوهم لي les pulls تاع الصوف شريت la dernière fois. Alors ارواح تيمو ma bébé، ارواح باش نروحو toy shop، نروح نشيلو un jouet. ما تمسليش يدي نطيح لي. نروح نشريلو لعبه. It will get broke. و ولا تبروكا ونزعف. عجبوني بزاف، عجبوني بزاف. والله غير نزيا جيت، j'adore les soupes. En plus راح ندير une soupe اليوم. شفتو ربي، شفتو ربي، c'est incroyable، c'est incroyable، c'est incroyable. شوف، راح ندير une soupe اليوم. Imagine عندي في ال orange وهادو ما شوفوا. والله غير c'est beau، هبلوني. انا je m'en fous هذا هالوين تاعهم ولا الزمر تاعهم، انا منش، mais بصح كي تشوفي هكذا، كي تشوفي امراة تضحك، تتبسم، يضحكوا معاك ناس، واو. Alors شوفوا شحال شابين، شوفوا شحال شابين. شوف شوفوا زهركم يا عمري يا صحاب الفيسبوك. شوف que c'est beau. شوف هادو ما soupettes، زعما نحب ندير soupe هادي عدل، ندير soupe هادي. Yes please. دوك تغلفهم لي ما شاء الله. Want to wrap it? Please, There's yeah. some on home. انا okay, that's alright, I got it, yeah. قالت لي تحبي تغلفيهم لازم في تاع الدار، وانا جيت نخلص انا كي البهلوكه، غير خلصت ليك 24 pound, yeah.